السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ديالي قناة فاتيتيوب. الدرس ديال اليوم هو المذكر أو المؤنث ماسكولين أو فيمينان. دابا أول حاجة نديرو القاعدة، عاد من بعد عاد نديرو الأمثلة، عاد في الأخر ديال الفيديو تلقاو راسكم فهمتو. devant un nom masculin on peut mettre un ou le déterminant un ou le. قبل الأسماء المذكرة نقدر نديرو un ou le. Devant un nom féminin, on peut mettre une ou la. قبل من الأسماء المؤنثة من الاسم المؤنث يمكننا نديرو une ou la. دابا نمرو لهاد التمرين الصغير. Ardoise. Ardoise واش كنقولوا هي féminin ou la masculin؟ كنقولوا un ardoise ولا une ardoise؟ كنقولوا une ardoise. Une ardoise. Télévision. Télévision. Télévision, kangolo un télévision ou la une télévision. Kangolo une télévision. Cadeau, cadeau. Un cadeau ou la une cadeau. Kangolo un cadeau. Lit, kangolo un lit. Un lit. Maîtresse, kangolo une maîtresse. Chien, kangolo un chien. Téléphone, kangolo un téléphone. Even, gahad l'asma. كادو لي شيان تليفون كلهم اسماء مذكره لنوم ماسكولين باسكو كاين قبل منهم دوفون لو نوم ماسكولين كاين ان كادو ان لي ان شيان ان تليفون اردواز تلفزيون ماتريس كلهم لنوم فيمينان باسكو كاين قبل منهم une كنقولوا une ardoise une télévision une maîtresse اذا كلهم les noms féminins اسماء مؤنثة devant un nom masculin on peut mettre par exemple les déterminants قبل الاسماء المذكره يمكن لينا نديروا هاد لي ديتيرمينان un le ce mon ton ماشي غير هادو كاينين بزاف لي ديتيرمينان ماسكولين كان نقولو ان كادو لو كادو سو كادو مون كادو طون كادو اكسيتيرا devant un nom féminin on peut mettre le déterminant suivant une la cette ma ta une télévision la télévision cette télévision ma télévision ta télévision نتمنى ان تل هنا يكون مفهوم. دابا نمرو كيفاش نحولو لي نوم من ماسكولين لفيمينا. Pour transformer un nom masculin en nom féminin, il suffit parfois d'ajouter un e. Pour transformer, يعني بغينا نحولو un nom masculin, الاسم المذكر en nom féminin, الاسم المؤنث, il suffit parfois d'ajouter un e. هي يكفي ماشي ديما زعما بعض المرات d'ajouter un e. هي نزيدو غير واحد e. على سبيل المثال ام voisin masculin لا بغينا نحولو لفيمينان كنزيدو غير واحد e. une voisine un étudiant une étudiante كنزيدو غير un petit e. un marchand une marchande كنزيدو e. parfois la terminaison du nom féminin est différente la terminaison هي الاواخر دوك الاواخر du nom féminin هي الاسماء المؤنثه كتكون مختلفة بحال مثلا ان ديريكتور هو ماسكولين و الى بغينا نحولوه لفيمينا كنقولو اون ديريكتريس اذا بدلنا لي هادوك الاواخر لا تيرمينيزون ان برانس زدنا ليه دو اس او ولا لا برانسيس ان ماتر زدنا ليه دو اس او ولا اون ماتريس Le nom féminin peut être complètement différent du nom masculin. الاسم المؤنث يمكن يكون سميتو مختلف تماما او كليا عن الاسم المذكر بحال مثلا ان غارسون ماسكولين اون في فيمينان مختلف كليا ماشي زدنا عليه شي حاجه ولا نقصنا منه راه مختلف كليا ان اونكل اون طونت ان شيفال اون جومون Le nom féminin peut aussi être identique au nom masculin. Le nom féminin هو الاسم المؤنث يقدر يكون مطابق مع
الاسم المذكر بحال مثلا ان دونتيست ماسكولين اون دونتيست فيمينا ما تبدل فيه والو ان فلوريست اون فلوريست ان اليف اون اليف. اما بالنسبه لك يقولوا واش كاين شي قاعده محدده باش نعرفوا هاد لي نون واش ماسكولين ولا فيمينا الا ما كانش لي ديتيرمينون؟ لا ما كاينه حتى شي قاعده محدده. اول نصيحه نعطيها لكم باش تعرفوا نون ماسكولين من نون فيمينان هو تحفظوا شاك نون مع لي ديتيرمينون ديالو. بحال دابا ما نقولوش اردواز نقولوا اون اردواز باش نعرفوها، وهكذا مع جميع الاسماء. وبالنسبه للنصيحه الثانيه سميتو بقاو تقراو الكتب، بقاو تقراو، بقاو تفرجوا في الافلام باللغه الفرنسيه. ومن أتمنى أن هذا الفيديو ينال إعجاب ديالكم، وما تنسوا تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس إلى فيديو آخر إن شاء الله. استودعكم لله.